ايديكم لما تكونوا وسخين ما تعملوا فيهم اي شيء، العبوا بس بالبصل. مرقه لطرد بوزه بوزه، 1 2 3. يا سلام على الفخارات من طب اللحماتي. اوه، رح نعمل مقابلات تلفزيونية مع المرة كمان. يا سلام يا سلام، غير شكل. مرحبا رفقاتي، جبت لكم اليوم احلى طبخه كلها لحم وهبر وشحم وفيها فوائد كثيرة جدا. يا سلام يا سلام، دي خلها مرقات مع عمكم الطباخ الشيف الملعون السعدان فريد العربيد. يا سلام، الاكل اللي عم ساويه هو يعني لو حدا من غير ايديه بيطلع كتير طيب واكل صحي جد فخار وكذا، بس الطريقة مع الاسف لوص بلوص. بندخل بالفيديو مباشر. يا سلام، رش رماد الموتى مع شوية عصفر، عظام كلب، طحين البس، فلفل اسود، الارامل، ملح الليمون السعدين، ماجي القرود السود، دهن احمر من جبين ميت محروق بالمجبل. يا سلام يا سلام، بنحرك بنحرك، 1 2 3 4 5 بالايدين، كله بالايدين. طبعا هذا المعمل لا تمسه الايدي، بالارجل. بنجيب لحمه هون، هون اللحمة مصدرها اكيد كلياتكم بتعرفوا، ذابحين كلبين مسعورين في الشارع، قلنا حرام وين نروب اللحمة تبعيتهم، بنساويهم لاهل الحارة بنطبخهم غير شكل. اوف لك للباط، للباط لو يطلع بايده يحرك بتحت باطه لما قصر. هذا فريد العربيد، هذا انتو وين رايحين بالزحمة؟ هذا الشيف ما حدا قده طاول، يا ربي دخيلك. ايه طبعا كل ما كبسة طقلها غير شكل. هذا الفحم، فحم الارانب العرج. يا سلام، بوزة 1 2 3. هي طبعا الرشات لطرد الشياطين والارواح الشريرة ولجلب الحبيب وكف عين الحاسد. يا سلام على الفخارات، يا سلام. بنجيب فليفلة حسكورية مع ورق غار السحالي مع رشة مرقة ملوخية يابسة وأرز عينتي وبرغل أباطي، زيتون خدودي. بنجيب هيلات، طبعا الهيلات ما رح نكتر، بنحط بكل طواي، بكل فخارة 3 حبات، بنرش شوية زيت فيران. بتحسنوا تضيفوا زيت سيارات، وبتحسنوا تزيد، تحطوا زيت ساتكوب، هون حسب الرغبة. يا سلام عليك يا فريد العربيد، يا سلام عليك. لو تفك بس هي من على راسك هيك، تحطها كمان هيك، تشد فيها ايدك وتنزل عجن يا معلم، او تنط هيك تشلح من اجرك وتنط فوق الطنجرة وتكبس، افضل. يعني التحريك بصير يعني صحي اكتر. يا سلام يا سلام يا سلام. لك اليوم ايش بدك تاكلوا اكل؟ ايش بدك تتسحروا سحور؟ ايش بدك تفطروا فطور؟ اي واحد قال لكم ما عزمتوني بشهر رمضان، قل له عزيمتك عنا، عزيمتك عنا عن فريد العربيد. الاكل كله صحي وعلى الفحم وفخار وما فخار، ايش بدك اطيب من هيك؟ مستحيل مستحيل. يا سلام عليك يا فريد. فريد يعني لمساته غير، بوقف واحد من بعيد 1 كيلو بزت له الاغطيه وهو بركبهم. اوف اوف، ضل حدا ما شاف دودة القز وهي في راس الطنجرة؟ غير شكل غير شكل. يا سلام، فرحان فرحان، عم صيح للجيران، عم بقول لهم شلون كذا، شلون طبخة، عم بقولوا شي. يعني هذا فريد ما في مثله بالقرميد. هاي الطبخة اسمها خالتي زبقي، بدل ستي زبقي خالتي زبقي. هون معنا هذا أحد المارة اللي راح ندوقه الأكل وراح يعطينا رأيه أكيد بكل صدق وبكل شفافية. دوق حبيبي دوق. الأكل يا عمو كتير طيب، بس فيه طعمة إيدين وأظافير وفيه ريحة ما هي كويسة. وانا دقت من عنده هذا الزلمة كتير طيب، خصوصا العرق لما بشرشر فوق الطبخة انا بحبها كتير، ومن تحت باطه بتطلع ما في اطيب منها، وانا بحبه كتير لما بحرك باجريه بدال ايديه. والزلمه مشهور كتير عنا وما بنحسن بلاه بالحاره كلها، الله وكيلكم مثل ما عم بحكي معكم. وانا كمان انا حبيت اكلاته كتير لانه شفته عم نقط عرق فوقهم.